مرحبا في حمة الشداد يا الله لينا، مرحبا في حمة الشداد يا الله لينا، من بين الحارس صلب الروس خطلنا ليادي، من بين الحارس صلب الروس خطلنا ليادي. المطري لا يحلون العرب بيني عند هجي وشوعة تادو، عند هجي وشوعة تادي، البدا بكرت من تسر مكة والمدينة، بس فيك الخير والحرة ما نزحت على عادي، بس فيك الخير من هو اللي من بعد ياخذ كتاب في يمينه، اتلفت في بلاد الناس ولا في بلادي، اتلفت في بلاد الناس ولا في ليه يوم انك تصير اكبر بطل واكبر رهينة، بين سيل وبين ليل وراس ضلع وجال وادي، كان في عينك سراب وكان في صدرك مكينه، من مقابيس الشرار اللي تناقلها ليادي، صابرين من الغبينة، بعضنا من بعضنا لو وضعنا ما هو بعادي، بعضنا من بعضنا لو وضعنا ما هو بعادي، اللي صاحب اليوم اشوفك ان عين ذي بعينه، له ضروع ولفزوع عن كثر عمدنا جرادي، يعرف اللي في يسار الدرب واللي في يمينه، لا علي بالحرام اني ما جنب عمرادي، امشي في الدرب الصحيح وخذ زيارة للمدينة، واخذ في مكة ثمان ليال واخضع للجهادي، الوجيه الضاحكة مستبشرة ولا حزينة، أنت ما يقطعك من نقل الصميل إلا البرادي، أنت ما يقطعك من نقل الصميل، حسب ما اسمع عنك عند البدو من تثقيل طينه، وأنت يا المفتاح أريد أعطيك من شربي وزادي، وين عبد الله عن الميزان والميزان وينه، أصقه ما عاد يسمع لا صياح ولا منادي، زادكم ما هو بحلو ولا تغشاكم سكينه، تشربون من الحليب وتاكلون من التوادي، أنت بن عياد من ته لا يقين ولا جهينة، عدها الأول الجواد المنعثر ما هو جوادي، قال
مالح في صدرك ضغينة يوم تومي بك حدور ويوم تومي بك سنادي أسبحت مع البحور لا تعليت السفينة ونشدنا عنك قال ومن حصل حره وغادي يا الله ارحم والدي يا الله ارحم والدينا البسيطة كلها ريش وما خالي بوثنادي البسيطة كلها ريش وما خالي بوثنادي صار ورد حار عيا اتفق ديني ودينا بس انا رجال اصيد لعاليده ما تصادي الحسايف يوم قدمتك على رعى الدفينة وانت وجه لا شنار ولا شرار ولا زينة دي انصدق حلمي لسان الرجل زايد عن يدينة ليت حمران النواظر طيروهم على الحنادي ليت حمران النواظر طيروهم على الحنادي انت وش دخلك ما بين الثلاثه والثنينة حارثي من قسم نصك فحم نصك رمادي ما بدي من لما تجهال غير مصدقين ولا انا رجال يحكي لي لساني عن فؤادي هي هي الخباز يا اللي ما تعرف الا العجينة ملتوي وجهك تقول انك عن الدرب انت حادي ما طالبنا منك نقد ولا طالبنا منك دينا البطولة للهلال وللنصر والاتحاد أثر بعض الناس مكتوب الخطية في جبينه يمكن انه من عرب بين ام رابع وام حادي قلطنا ليأجينا على غير السمينة لا تقلطنا